الاجواء حلوة ها زعيم. رائعة جدا. شي ناهي. اي والله. فاخر. على اخر. على اخر. هي هون بابا نويل. هون في محل ميتورات. هون. على الثلج، ايه. هون هذا مكانه. اتوقع يكون في اعلان مشان هاي تبع الضوء وين بيطلع، بس اتوقع كله لازم تدفع، هيك كله مدفوع مشان هن ياخذوك على المكان اللي بيطلع فيه الضوء. بيطلع فيه الضوء. الضوء اللي بيطلع بالسما الاخضر. ها؟ لا. ها؟ في قدام شوي مكان اللي بيركبوا هدول على مثل عرباية تجي بيركبوا عليها ذئاب. ذئاب ولا غزلان؟ ذئاب، في غزلان هون، الغزلان اللي قبل شوي شفناها هنيك. قدام ذئاب؟ ايه قدام ذئاب. هاي انا والحنين. زعيم شو في هون؟ في شيء جديد هون اتوقع. هون كأنه غزلان. هاي أول مرة بشوفها. تعال خلينا نشوف نقرأ. Feed the فينك تطعم الغزلان اتوقع في هاي المنطقة. نفوت لجوا؟ فوت. روح خلينا نفوت ندخل التجربة. هاي. هاي الغزلان. Meet Santa animals. Santa animals كأنه النعام. يعني راح نشوف هلا animal. ان شاء الله ما اشوف اصدقائي هون. Yep، شوف الضوء انت اللي ضارب على الشجرة. Wow والله حلو ها. والله. هذا كأنه جديد كله معمر. شكلنا يجينا متأخرين، كل شيء مسكر اليوم. هيك شوف هاي كوين، هاي الأسعار مكتوبة هون. عشان طعم الغزلان للبالغين 15، أطفال 10. Let's go. هيا نستكشف. نستكشف أول شيء. هلا اعطونا وجبة، وجبة للبورو. ما بعرف كيف دخلنا لجوا بس دخلنا. في 20 دقيقة معنا للتصوير وللنطعم البورو. بس حاليا عندنا رحلة بحث عن البورو، يعني عن الغزلان. يكون عاملين كمان منظر حلو. ايه ايه، هو ضل بس 20 دقيقة عم يقول، ف بهاي ال 20 دقيقة لازم نستغل نطعم الغزلان. والله في هون تحت تحت. لو كانه جمال ما ولا نعام. لاما هي؟ لاما هذا. بس هو قالنا بس في شيء اسمه غزلان، ما قال انه في لاما. والله غريب، اول مرة اجي له. Wow hello. والله حلوين. هاي اول مرة بشوفها، فانا فكرت ما في، بس في غزلان. لاما. منظرهم كثير حلو والله. ايه كثير حلوين، كثير حلوين. طعميه شوي هذا، لا طعميهم كلهم، انا مشان طعمي كل واحد شوي. نعمل لهم رجيم. إيه، رجيم. طعميهم زعيم. هذا شنو لهم؟ بس بس ولا شو؟ بس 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 بس. قال له كت كت. لا، قال له اسمه لاما، معناتها شو بتقول له؟ لم. تعال تحت. ما بياكل. ما بياكل. وليه؟ اخي شبعان. اشتريناهم على الفاضي؟ شبعان بيداهي. شبعان شكله. اي والله شبعان، شوف الاكل اللي بيده. ايه حاطينه. لاما لاما لاما. يا اخي مو جوعانين، شوف شبعانين ما شاء الله. حاطينه يا اخي شبعانين، شبعينه. مشبعينه. شبعينه على الاخر. اي والله. خلينا ندور، نروح ندور على الغزلان، شكلهم شغلتهم فاضية اللامات ما عم ياكلوا. طعمي طعمي هذا، جرب والله. ما رضي هذا. جرب، جرب عليه. نفسه اللي تحيون. لا تحيوان يا بني ادم، كل كل. إيه. كل. اكل؟ زدت له يا ما بده. ما بده. اجى اجى الثاني، اجى اجى، ايوه هلا هلا. هلا. فات لجوا، راح البيت. ربطة حمراء كمان. ايه يا زلمه، فكرته راح يجي ياكل. وربطة حمراء حاطط له. يلا خلينا نروح ندور كمان، شوف شو في شغلات تانية. طبعا هاي القرية كبيرة كثير، ان شاء الله بنحاول ننزل كل شيء فيها ان شاء الله. طبعا الفيديو اذا اجى عليه 10000 like. طبعا. هلا قد ايه بدك انت؟ 10000 هلا مبدئيا. هذا الزعيم طبعاً هون. مبدئياً. الزعيم بده 10000 هي like. غزلان، هي غزلان. هاي hello. صاير بيحكوا فنلندي moikka. بيحكوا فنلندي الغزلان اللي هون. والله هذا بياكل. هلا هلا، شوي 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 شوي، كل واحد لحسه، كل واحد عضه. راح انطمس. شو بك؟ هذا متعود يطعموه شكله، صح؟ كان ياكلوا. اي والله عم ياكلوا، ان شاء الله صحتين. زعيم صار عندك خبرة كمان، هلا بيعطوك شهادة انك طعميت الغزلان. والله انت خايف يعضوا اصبعتك، دير بالك يعضوا لك اياها. اسمع اسمع. والله بيعضوا لك اياها. شو هاي والله فرجيني، لك عم طعميه كثير، لا طعميه كثير. ما في. بس يلا حاجة. عن جد شو هاي؟ يا زلمة شيء غريب كأنه صراحة. عشبة او شيء. لا تعضي ايدي. هي. والله خايف على ايدي انا. بس حلوين والله، حلوين كثير. شوف بتضايق اذا لمسته، بتضايق يمكن. هلا شبعناكم ها؟ حاجة. اكلوا والله في كثير ها. شوي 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 عايدي، شوي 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 عايدي. والله بخاف يعضل لي ايدي. تعال نشوف في غيرهم. اي والله في هنيك. حاجة ترى هدول. حاجتهم حاجتهم. من تحت. عم يضربوا بعض، عم يقول دوري. يلا تعالي تعالي، انت تعذبت، انت تعذبت. هذا. هي اجى، تعال تعال الابيض الابيض. الابيض، يلا دور الابيض. دور الابيض، استنى شوي. هاي معزة. شو معزة؟ صغير صغار هدول يا حبيبي. هلا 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 هلا، شوف شلون ماشيين معانا. صغير. ليك هذا مكسور قرنه. ايه والله مكسور قرنه، برن ضل. اتوقع يمكن يخلع الثاني كمان، يطلع له جداد. بدي اشوف هون. الله الله. وقعت. تعال دورك يا حبيبي، والله انت دورك، ما حدا ياكل غيرك. بس على ايدي، هدي هدي على ايدي. هي. انا خايف على ايدي. بس ما بيعضوها، شكلهم بيسحبوها بالشفايف. هلا صار يضربه. شوف وراك. فاروق. ما هدول دفعوا عليه. شو عم ياكلوا؟ سبحان الله، شلون هدول هيك عايشين هون بهالبرد؟ سبحان الله. برر. تعال تعال، طعمي طعمي طعمي، فرجيهم فرجيهم اكل. اجا والله اجا. هلا بس هذا حيوان ها مجحش. هلا بشوف الغريب انه في عندهم فرو فرو. هلا هلا هلا. هلا بخالد، هلا بمحمد، احمد، يوسف. الزعيم كيشمنتو. اعطيني راسك انت، اعطيني راسك، كيف الجو؟ اعطيني راسك، كيف الجو؟ عمول منيح، عم يهز براسه. هلا زعيم لا تطعميهم ورق ها، دير بالك. شي فاخر من الاخر. كله عم ينبسط. كله عم ينبسط. كله عم الكل عم ياكل. ليك هذاك انطمز وراح. وينه؟ ليك ليك رجع رجع البيت. ايه ما طعمته، ما طعمته. والله شكلك ما طعمته يا زاي، مشان هيك انطمز حق الزلمة. ليك هذول اصلاطي كمان. ان شاء الله صحة وهنا، صحتين صحتين. قولي هذا. صحتين. هذا هاي 5 كيس. شوف هدول، انت شوف عم يستنونا. اعطيني راسك، اعطيني راسك. يا ترى هلا هن شو عم يفكروا؟ عمول عم هدول عم يعطونا هيك اكل، بس شكلهم بيحبوا هاي العشبة اللي إيه. اعطانا. والله غريب العشبة، مع انه دوقها شوي، دوقها. والله في اكثر من واحدة اتوقع، واحدة هنيك بعيد، واحدة كمان هنيك. ها اتوقع هدول هن الحيوانات الموجودين هون. ما بعرف اذا في شيء تاني راح نستكشف. يا قديش ضلوا؟ قديش ضلوا؟ هدول. لا لا خليهم هدول نحن بناكلهم. لا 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 بناكلهم. هلا شو؟ هلا. خلاص طعمية هون، طعمية. والله بضاين. هذا صار له والله ساعة عم أبضاي. يفتل حوالينا. صاحي. ابضاي انت رجال حجمك مو على الفاضي. اي والله. نص لك نص الشيخ. اكل كله، لا تطعمي خلاص. انت نلا بس خلاص ليش الشيخ. شلون بيضرب؟ ليش شلون بيضربه؟ شوف شلون بيقلعه؟ اي والله. عم ياخذ دوره. لا تطعمي لا تطعمي. تخيل عصب. تعال تمك خو. تعال تمك. تعال تمك. شو عم تطعميها؟ عدي عدي. شبعوا ها؟ ان شاء الله صحتين. صحتين يا والله. صحتين. هاي كيس كله. يلا الزبال. الله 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 الله. صار لي مرتين. والله مرتين. وقعت على ظهري، انكسر ظهري. طلع فيه عنز. هلا انتم لازم تطعمونا تضيفونا شيء المرة. دوركم المرة. اخ صار لي مرتين عم بوع هون ولي. هذا الفيديو متعوب متعوب عليه هذا الفيديو. والله لازم اوصل 20000. ها؟ اي والله. ظهري كان راح ينكسر من ورا الفيديو. خلينا نروح. من جوا في شيء. اتوقع هون فينا نفوت لجوا، بس اتوقع قعدة. بسم الله، والله شيء مخيف. تعال شوف، تعال شوف وليه. شوف لو جايبين معانا اكل، والله في قعدة اكل وكل شيء. شوف. اي والله. والله خفت، شفت قبل ما افوت خفت بلش شي حيوان قاعد جوا. اقعد اقعد شوي هيك 5 دقايق. شوف في خشب، هاي كلها خشب. والله ناي زعيم. شو هاد؟ تدفى شوي. بس ما رح ننهي السهرة هيك. شو رأيك نروح نلف وبعدين نجي نتدفى وبعدين نطلع؟ حلو. شو؟ بكون شعلوا الخشبات. بكون شعل الخشبات. فكرة ذكية. عشان فرجيكم من برا شو هذا الكوخ كمان كان. بصراحة أنا خفت، فكرت فيه شي حيوان جوا، لأنه بس عم شوف حيوانات هون. كأنه في شيء جديد. هذا كوخ هيك جوا، وفي مثل باب هيك، بيت الهنود أتوقع. منظره غريب صراحة. ايه. أوه، أتوقع هذا بيت الدجاج أتوقع. stop مكتوب، يعني ما فينا نفوت لجوا. هذا شو، جحش؟ هذا جحش. صحيح شفنا في أحصنة. بوني اسمه. هاي بوني يا حمار. ما أنا كم مبين، ليش هيك مجحش؟ يا حرام، يمكن بردانين. ها؟ بردانين ايه. بس عندهم بيت على فكرة، بفوتوا جوا. شايف البيت هنيك؟ هذا بيتهم هنيك، اسطبل تبعهم. حلو. يعني بكيفهم بيطلعوا بفوتوا. حياتكم حلوة على فكرة، بس ما في حشيش، تاكلوا حشيش يابس. يلا تعال خلينا نشوف الدجاج. هاي ما فيكم تشوفوه الا من الشبابيك، مو مشكلة. بسم الله. هلا، صار لي من ايمتى ما شفت دجاج. اوه والله صار لي زمان ماني شايف دجاج، تعرف؟ يمكن شو ما يبروا. اه شو ما يبردوا. ايه اكيد، ما بيعيشوا غير هيك. ما عم ينادي لنا. شوف الطرف الثاني. هاي مو نفس المكان اللي جينا عليه؟ صوت حصان يا اخي. جحش هذا. شو مصير؟ شوف الجهة صارت عشاء. اجى الاكل، اجى الاكل، جاب لنا الاكل. جاب لنا اكل؟ والله خلينا نروح نشوف شو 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 بده شو يطعم. طعم. لهيك كانوا عم ينادوا. Ruoka-aika. تعال نشوف هون كمان في كواخ، ها؟ اي والله كانه هون في غيرهم، ها؟ هون اتوقع يمكن يعني يوسعوها بعدين، بس هذا الكوخ اتوقع يعني من 2024. ليش؟ لانه القعدة تبعه بتحسها حديثة، صح؟ بس نحن راح نرجع على كوخنا القديم لانه احلى حسيته. بس شو هدول؟ شو غريبين والله الصراحة. وهدول للشوي، هدول الشغلات موجودين هون. صحيح. شوف فيها مكرة، نقانق. كثير حلو. خليها لا تحط زعيم، خلينا نروح على الكوخ الثاني. نروح على كوخنا هذاك احلى، بتحسه ادفى. اصغر، احلى، أصغر. نعم. على فكرة انا عم فوت من اماكن عم بنساها. شوف كأنه في هنيك كمان للدجاج، صح؟ مو؟ ايه. خلينا نشوف. بس شكله عم يجيبوا حيوانات تقدر تتأقلم مع الجو بس لهون. ليك على جلده كيف سميك. ايه تحسه يعني غير الحمار اللي هذا حمار بتشوفه في غير اماكن. هذا نفسه جينا شفناهم اللامات. حلو. اتوقع حاليا موجودين بس هاي الحيوانات، بيضيفوا عليهم بين فترة وفترة. في بيت جديد هون عم يصير، فما معروف. ايه على كلنا قالوا راح نخبركم اذا نزلنا شي حيوانات جديدة. نرجع على بيتنا. راح يخبرونا هاي بيتنا، لا تخافوا. ها انت مدخن البيت. شو مسوي بالبيت؟ بما انه ما في شيء مبين فراح نفصل بعدين نكمل. زعيم شو رايك تركب عليها؟ طبعا اللي ما بيعرف هذا الشخص، هذا ناجي القاق. يلا شباب. الحيوانات هيك بتعيش بكواخ، يعني بكيفهم، بفوتوا لجوا بيطلعوا لبرا. هاي مثل في برداية اتوقع وعازل حاطينه هون مشان يروحوا ويجوا يفوتوا لجوا بكيفهم. You are the right track، على الطريق الصحيح. ايه تبع الذئاب. شوف شلون حاطين ذئاب، انه بهذا الاتجاه في ذئاب، في بشوارع كمان. ها دير بالك صار لك شيء مدخن. حلو. ناخذهم ونبيعهم. بيعهم. هذا بيعهم. هاي هذا هو مكان الذئاب، بس اتوقع تسكر لانه نحن متاخرين كالعاده، طيارتنا نزلت متاخره. اي والله. هنيك كانه في شيء ضوء هنيك على ايدك اليسار. وين؟ مكتوب open؟ اي والله في ضوء احمر، بس ما بعرف اذا مايكل مسكر، بس هنيك في شيء الباب ضوء. مسكر خلاص، اذا الباب مسكر بس خلينا نروح نشوف المواعيد، يعني مو غلط. لك شو عم يصير فيني انا؟ والله وقعت 1000 مرة. لك مركز كمان، عم امشي شوي شوي. عم تصحى انت. هون خلينا نشوف شو في. هون في ذئاب. من ساعة كم للساعة كم؟ من الساعة 11 للساعة 3 بس. بس. Yes، park visit. فينك تزور ب10، تلعب مع الذئب 15. هلا اسعارها عشانكم والله، نحن عادي ما بتفرق معنا. تفرق ولا لا؟ من طيبة قلبي. عادي، نحن الشباب راح يدعمونا. إيه، مو غلط. ما بتفرق والله. هي مقشة كمان، عامل لك مقشة. يلا هاي اللي هيكون شغلوا فيها نار بس. هنيك شو هنيك؟ خلص شو اسمه. والله ما بعرف، لازم نروح لهنيك. يلا، هاي تبعت اللي بيمشي على الجليد. ها هاي للكبار، معناتها هنيك كان تبعت الصغار اللي شفناهم. بس كأنه في شيء جوات. مرة دورنا عليهم والله ما لقيتهم. ولازمك شهادة كمان، أي شخص بده يسوق هاي، هاي لازم شهادة. ما بعرف إذا بدها ولا لا، بس أتوقع بدها شهادة. آخر مرة سألت أنا. خلينا نشوف في شيء صاير هون، ما بعرف، شيء غريب. شو طلع؟ شو طلع؟ سمك؟ سمك، محل سمك سلمون. نحن مو مناكلين السمك للأسف. ما بناكل سمك سلمون. ما بناكل وجع سمك. وجع راسنا. وهيك راح نودع هاي القرية اللي اسمها، لا هاي مو اسمها، سانتا كلاوس restaurant، مطعم. فرجيكم أكبر بيت موجود بهاي القرية، بيقعد فيه بابا نويل. بابا نويل. إيه. بيقولوا ده انه ظابط، ما بعرف اذا حقيقي ولا لا، بيقولوا حقيقي، بيقولوا. ها هون شو في هون؟ اذا كان في دعم على الفيديو رح نسوي فيديوهات تانية ان شاء الله. ايه شو هو؟ هذا الموقع، هذا الموقع نصور فيه المرة الجاية. ايه. ال Wild Nordic. اي واحد؟ كأنه موقع الشفق وقلبه. وين موجود؟ هذا الباب. والله؟ نروح نشوف؟ مسكر. ايه مسكر يمكن. لازم نحن نجي بكير. عندنا كمان فيديو ثاني. حاول نجي بكير. ايه هي ممكن فيديو تاني اذا مولود زعيم. اضرب لك ضربة، قديش عمر هذا البيت؟ هذا البيت؟ ايه. فوق ال 100 سنة. أكثر. فوق ال 500. أكثر. 1000. بتعرف إنه هذا البيت نزل من الفضاء؟ اوه. خرطة حلوة، ها؟ حلوة. على فكرة في هون كاميرا، شو اسمه، بتضل 24 ساعة live فاتحة، بس ما بعرف، يمكن هاي اللي قدامنا هي، صح؟ اللي باللون الأصفر؟ ما بعرف، واحدة من هدول. الأغلبية صح. في أكثر من، لا هدول ضوء، يمكن هذا ضوء زعيم، ضوء هذا. بس فيك أتوقع موجودة ما بعرف والله وين بالضبط. هلا بنحاول نشوف وين موجودة، نطلع فيها. وين هاي live طبعا على اليوتيوب. نحن وين؟ هيك. نحن دول؟ ايه. يلا رايحين لهنيك، تعال نشوف، نطلع على اليوتيوب. شوف نحن وين. هيك دول نحن. دول نحن. مو بس هو يصور، نحن كمان نصوره. ايه فرجيني زبطت؟ هلا شوف شلون يتحرك الموبايل. شوف ايدك، اهم شيء ايدك. هلا هلا بالزعيم.